السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نحضر معكم الجبن البلدي بدون مواد حافظه. هاد الجبن كيكون عندي انا معتمد في رمضان، كنوجدو للسحور، كنتسحر به. راه كيكون طبيعي هاد الجبن وكيجي رائع وسهل في التحضير. كنوجدوه بالحك ديال القوق فقط، غير بهاد المكون هذا الحك ديال القوق باش كنوجد هاد الجبن. الى عجبتكم الوصفة ما تنساونيش من like وبارطاجيو القناة مع الاهل والاحباب. عندي هنايا واحد الطنجره، وعندي هنايا يطرو ونص ديال الحليب ديال البقر. هاد الجبن ضروري يكون فيه الحليب ديال العبار باش كيجي زين. وعندي هنايا الحك ديال القوق، راه كيتباع عند العطار، تقولي له عطيني غير الحك ديال القوق هذا يعطيه لك شحال ما بغيتي تاخدي، 5 دراهم. انا هاد الجبن كيكون عندي معتمد في رمضان، كنوجدو للسحور. البنات انا غادي نقص من هاد الكمية، ما غاديش نديرها كلها. من كتكثروا منه عاوتاني غادي يجيكم الجبن شوية مر، ما خاصكوش تكثروا من هاد الحك، ديروا غير القياس على حساب. دابا يطرا ونص غادي ندير غير القياس. دابا غادي نغسلو، غادي نهز نقص غير واحد شوية وغادي نغسلو. البنات ها القياس اللي غادي ندير في هاد يطرا ونص، هاد شوية غادي نغسلو ونرجع معاكم. البنات هاني غسلت داك الحك باش كتحيد منه الغبرة. وعندي هنايا الفاصمه كنشريها من الصيدلية، فيها كندير الجبن، واخا شريتها راني دابا وليت غسلتها. البنات وكنشري هاد الفاصمه كنشريها من الصيدلية، فيها فاش كندير الجبن. صافي وكنديروا واحد الكميميسه. راه ساهل هاد الجبن، راه كتوجديه في اخر لحظة تحضروه. انا كنوجدوه في الصباح وكنديرو يبرد في الثلاجة حتى السحور وكنجبدو. صافي وكنحطها في الحليب. دابا غادي نديرو يسخن شوية على البوطه. صافي البنات درت الطنجره على النار، ما كنخليوش الحليب يطلع معانا، غير كنحط صبعي كنلقى الحليب سخن. صافي وكنطفي عليه الطنجره وكنهز هاد الكموسه هادي حتى كنخلي الحليب يسخن شوية، وكنبقى نضغط عليها باش كيطلق الحك هذيك المادة ديالو. شفتوها هي كتهبط اللون بحال بني. هذا هو اللي كيجبن لنا الحليب. صافي وكنرجعها. مازال له شوية ونطفي عليه. صافي وكنغطيه ونخليه كيجبن. صافي البنات راه حطيت صبعي لقيتو سخن. صافي غير كيسخن صافي وكنطفيو عليه، ما نخليوش الحليب يسخن بزاف باش ما يخسرلناش الجبن. صافي دابا غادي نغطي عليه ونزيد عليه واحد السربيته. صافي وكنخليه. راه دغيا الا كان الحك جديد وكان الحك يلاه شريتوه كيكون زوين وجديد، راه دغيا الجبن كيتجبن معاكم ما كيتعطلش. البنات على حسب الوقت، راه الا كان الحك جديد راه دغيا كيجبن ما كيتعطلش معانا. غادي نحيد له هاد الكموسه اللي درت. صافي ما غاديش نرجعوه البنات على النار لانه راه عقد معانا. صافي البنات كنخليوه حتى كيبرد مزيان وكنقدموه، وتا هاد الماء ديالو راه زوين طبيعي حتى هو شربوه. الا عجبتكم البنات الوصفة ما تنساونيش من ال like وال partage القناة مع الاهل والاحباب.